السلام عليكم ورحمة الله، الإخوان الأخوات، السيدة والسيدات، أصحاب المعالي والسعادة. الجولة الاستكشافية ديالنا إخوان الاستطلاعية غنبداو بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. من هذه النقطة هذه ديال حي الفتح. حي الفتح الإخوان غادي نهضروا الموضوع ديالنا هو ال parking اللي دار في حي الفتح في الرحبة ديال الغنم سابقا اللي كانت هنا في الرباط. بالنسبة للناس اللي غيجيو الإخوان من المركب مولاي عبد الله يتفرجوا في منتخب المغرب وضد مالي، داروا لكم واحد parking كبير هنا في حي الفتح. لذلك شوفوا الناس اللي غادي تجي من اي مدينة، من اي مدينة مغربية ولا حتى من ناحية حتى ديال الرباط ولا سلا والنواحي، غيشدوا الطريق ديال البحر، ياك غتشدوا عقل مزيان، شدوا الطريق ديال البحر وغتوصلوا. ديروا ال Maps، شوفوا باش تسهل لكم القضية، ديروا في ال Maps شارع الفتح، ال rond-point راه هو، شتي البحر راه هو هذاك، هو البحر، الطريق البحر هي هذيك الشارع. توصلوا ال rond-point ديال شارع الفتح غادي تدوروا عليه، ياك غطلعوا معاه، هو هذا، طلعوا معاه وغادي تدوروا مع هاد الزنقة هادي، زنقه بحر الشمال. عقلوا مزيان، زنقه بحر الشمال، ها هي فيها هاد الحجر هذا التذكاري، ها زنقه بحر الشمال هي هادي. شوفوا مزيان، عقلوا معايا الاخوان باش ما تلفوش في ال Maps. غادي ديروا غتجيو على طريق البحر، ياك ديال الرباط، كورنيش ديال الرباط اللي هو شارع مصطفى السايح، غادي تجيو توصلوا ال rond-point ديال شارع الفتح، غادي تطلعوا معاه هو هذا، غادي ديروا rond-point، ديروا rond-point طلعوا مع شارع الفتح، وغادي تجيو تقلبوا على الزنقة، زنقه بحر الشمال اللي هي هذه. غادي تمشيو طول غادي تلقاو parking راه هو، غادي نديكم ليه. غاجي نوريكم، شوف ما تقولش لي شي واحد يتلف. ضروري يا اخوان تجيو تحطوا السيارات ديالكم هنا في هاد ال parking هذا اللي دار لكم هنا، راه ميزة كبيرة. علاش؟ فعاودوا تحطوا ديك الطوموبيلات في الزناقي ولا تبقاو تدوروا في الزناقي تقلبوا على parking. هذا راه parking كبير. غادي تمشيو مع هاد الشارع اللي هو بحر الشمال، وغادي تحطوا السيارات ديالكم في داك ال parking غنوريكم، وغادي تلقاو الميزة اللي مزيانه، وهي غتلقاو البوسطات، المحطات ديال الحافلات مجانا. يعني une fois غتنزلوا السيارة ديالكم غادي تمشيو غادي تقلبوا غتفتشوا وغادي تاخذوا تستقلوا الحافلة ديالكم مباشرة ديكم المركب. هذه هي الميزة المزيانه. ها انتم الاخوان غادي تمشيو نيشان، ما عندكم فين تدوروا. une fois تشدوا زنقه بحر الشمال ديروا في ال Maps هادشي غتمشيو نيشان. ال parking راه هو راه او نيشان tout droit، غادي تدخلوا نيشان parking، نيشان في ال parking. هذه هي الميزة اللي مزيانه في هذه. راه ما نبقاش نعاود الهضرة 100 خطره، قلت لكم جيو على الطريق ديال البحر، جريو على الطريق ديال البحر كورنيش مصطفى السايح. ملي توصلوا ال rond-point ديال اللي غادي نتابعوا فيه، ال rond-point اللي كيطلع شارع الفتح، دوروا عليه وطلعوا معاه، طلعوا مع شارع الفتح. une fois طلعوا مع شارع الفتح غتفوت واحد الزنقة ولا جوج، الزنقة الثالثة. المهم انتبهوا لل plaque، راه تلقاو على المداخل ديال الزناقي غتلقاو فيها بحر الشمال. بحر الشمال غادي يمشيو نيشان، غادي يمشيو نيشان يا اخوان بحال هكذا، وغتلقاو ال parking ديالكم. يا سلام، راه داروا لكم واحد ال parking يا سلام. كنظن غيكون غير مؤقت، كنظن غيكون غير مؤقت. ها هو شفين واقفة ديك السيارة ديال الاجرة الصغيرة. جميل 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 جدا. علاش جميل؟ الميزة اللي قلت لكم اللي عجبتني وهي انك تحط السيارة ديالك، غادي تقولوا بان راه بعيدة من هنايا للمركب مشي على رجلي، لا، غتحط السيارة ديالك. الميزة اللي مزيانه وهي غتلقى الحافلة، دابا نوريها لكم. غتحط السيارة ديالك هبط غتلقى الحافلة كتسناك فابور مجاني. une fois غتعمر غادي تزيد هي المركب، غادي تحط وتعاود ترجع تهز المناد. ما كاينوش غير حافلة ولا جوج. ها ال parking كاع الاخوان شوفوا مزيان. شفتوا انا جيت مع زنقه بحر الشمال نيشان. هانت غادي تدخل، هذا هو ال parking الجديد، غتلقاو في السيارات، سيارات الاجرة الصغيرة والكبيرة والحافلات. سيارات الاجرة والطاكسيات راه هما بالفلوس، اللي بغى يزرب وبغى، والحافلات راه مجانا. ها ال parking يا اخوان، ها هو ال parking. يا سلام، شوف شوف على مد البصر ديالك، ها انتم على مد البصر، ها هما قسموه. لاحظوا معانا parking جميل رائع. راه ما يهز السيارات. جيو هنا حطوا السيارات ديالكم، راه غيكونوا هنا les gardiens بلا فلوس، راه مجانا. هذه مهمة عاوتاني، راه مجانا بلا ما تظنوا بينا بالفلوس، مجانا يا اخوان. شوف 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 ال parking، شوف ال parking، يا سلام على مد البصرة باقي لهيه. شوف شوف، يا سلام يا سلام، رائع رائع. اذا جيو حطوا السيارات ديالكم هنا باش تتفاداو داك الازدحام وتتفاداو داك قوة الدوران في الزناقي كي كتقلبوا على السيارة فين تحطوها. الحاضر يعلم الغايب، الحاضر يعلم الغايب. ها هما دار لكم حتى الاناره هنايا، الله يعطيهم الصحة، هادشي صرعوه، هادشي صرعوه، جميل رائع. شوف على مد البصر ديالك، ها parking، يا سلام، ما شاء الله تبارك الرحمن. الدولة كدير ما في استطاعتها باش توفر لكم كل سبل الراحة والسلاسة والانسيابية في الولوج إلى مركب أمير مولاي عبد الله. إذن لا مجال لأن نعاتب الدولة، لأن بعد ما شافت الناس كتقلب فين parking، ها هي الاخوان صاوبات لكم parking على مد البصر. يا سلام، ما عرفتش شحال من سيارة غتكون كتهز هنايا، تقريبا كبر من هذاك اللي كان في مركب مولاي عبد الله الاولاني اللي كان فوق الارض. هذا كبر منه، الله يعطيهم الصحة. ها parking واحد اخر هنا، ها parking واحد اخر هنا، ها هو من هاد الجهة. يا سلام، غنحاولوا نمشيو من هنا باش نخرجوا، لان هذا parking كبير. ها هو الدار هنايا، غنحاولوا نمشيو من هنا. ها انتم الاخوان، خليكم معانا، الامور راه بكل بساطة. voilà، نحاول نتفادى برك المائية، وي باش ما نحافظش عليها، البرك المائية باش ما نحافظش عليها الاخوان. اسمحوا لي غادي تعرقل لي شوية السير هاد البرك المائية اللي هنا. المهم نتوما الامور ديالكم راها يا سلام يا سلام. ها انتم، ها انتم، شوف ها ال parking الثاني، هذا ال parking الثاني، ها هو، ها ال parking الثاني الاخوان. الحاضر يعلم الغايب، الحاضر يعلم الغايب. ها ها امور جيدة، امور طيبة، الله يعطيهم الصحة. الدولة ما قصرت، الدولة ما قصرت. جميل جميل رائع. اذا حاولوا الاخوان تجيو ما امكن هنا بلا ما تبقاو تقلبوا في الزناقي. راني وريتكم ال localisation، وريتكم ال trajet ديال الطريق، parking. ها جي نوريكم، غتحطوا السيارة ديالكم وغتخرجوا. ها جي نوريكم شنو غتلقاو كيتسناكم. ها انتم غتحطوا السيارة، تلقاو اتجاه الحافلات، غتبعوا la flèche، غادي تخرجوا من هذا الباب، غتخرجوا من هذا الباب. ها انتم يا اخوان شفتوا، غتلقاو هادي ها هنا فين غادي تفتشوا، غادي يفتشوكم هنا ان شاء الله. غادي تدوزوا من هنا، غادي تفتشوا وغتركبوا في الحافلات لهيه. ها انتم، ها حي الفتح، ها انتم، ها ها هنا غادي تدوزو، غادي تفتشوا هنا، غادي تخرجوا، غتلقاو الحافلات. ها point المحطة ديالكم هي هادي. شوف فيما تشوفوا هاد العلامة هادي، راها محطة ديال الحافلات، تلقاو مجانا هنا. هاهم هادو غادي يديوكم حتى المركب امين مولاي عبد الله مجانا، راه في الخدمة ديالكم. كما كتلاحظوا هنا شفتوا شارع الفتح، شارع الفتح. الحافلات المجانية راه غتلقاوها هنا واقفة، غادي تديكم direct للمركب مولاي عبد الله. voilà صافي، غادي تشدوا طريقكم، الكار غيشد بكم الطريق، ماشي نتوما اللي غتشدوا الطريق، الكار غيشد بكم الطريق الى مركب مولاي عبد الله. اذا غنمشيو دابا نقزو، حيت دابا الكار اللي غيديكم صافي بلا ما نوريكم ال trajet. غادي نديكم دابا نشوفوا فين غادي يحطكم وفين البلاصة كيفاش دايرة امور تماك في المركب. خليكم معنا الاخوان.